رمضان. مع اقتراب شهر رمضان 2026 تبدأ ملامح الموسم الدرامي التونسي في التشكل بين مسلسلات قصيرة، عودة أسماء معروفة وأعمال جديدة تراهن على التجديد. في هذا الفيديو باش نحكي على أبرز المسلسلات التونسية المنتظرة في رمضان 2026 مع كل التفاصيل المتوفرة لحد الآن. وقبل ما نبدأ صلوا على النبي، وإذا كنت من محبي الدراما التونسية اشترك في القناة وخليك معانا للآخر باش تتعرف على كل التفاصيل. تعيد التلفزة الوطنية تعريف الدراما الرمضانية هذا العام مركزة على مسلسلات لا تتجاوز 10 حلقات لتقديم أعمال مكثفة وقوية. مسلسل الحق عمل اجتماعي لافت من إخراج وكتابة آمنة النجار يطرح قضايا إنسانية عميقة عبر 10 حلقات متتالية. مسلسل حياة عودة المنتج شاكر بوعاجلة بمسلسل يروي قصص شخصيات تواجه مفاصل مصيرية في حياتها اليومية في إطار درامي إنساني صادق. مسلسل المطبعة بعد غياب يعود المخرج مهدي الهميلي ليغوص بنا في عالم الصحافة والإعلام وكواليس صناعة الرأي العام في عمل من 10 حلقات. صبرية في السبعينات عمل درامي ينتظره الجمهور بفارغ الصبر، يجمع بين أيقونتين من عالم الفن التونسي، السيدة منى نور الدين والممثلة وجيهة الجندوبي، من سيناريو سامية عمامي وإخراج زياد ليتيم. يعرض حصرياً خلال شهر رمضان على القناة الوطنية الأولى. السكرتيرة عودة وجيهة الجندوبي بعمل كوميدي جديد من تأليفها وبطولتها، تجسد فيه شخصية سكرتيرة تعرف أسرار الجميع وتجد نفسها يومياً في مواقف طريفة ومحرجة. يعرض أيضاً في رمضان على القناة الوطنية الأولى. ككل عام تدخل قناة الحوار التونسي السباق الرمضاني بأعمال متنوعة، أبرزها هذه آخرتها عودة المخرج سامي الفهري بعد غياب في كوميديا ساخرة من تأليف الصادق حلواس وبلال الميساوي وبطولة بسام الحمراوي، صابر سيزار ولبنى الزديري. مسلسل الخطيفة دراما تشويقية جديدة من إخراج سوسن الجمني وبطولة كمال التواتي، ريم الرياحي ووجوه فنية أخرى. تأتي قناتنا سمة هذا العام بباقة متنوع من الأعمال الرمضانية. بعد النجاح الكبير للجزء الأول يعود الثنائي عزوز ومهدي بمغامرات جديدة تجمع بين الأكشن والكوميديا. عمل درامي طموح من إخراج مطيع الدريدي وإنتاج الفاضل بن عمار، يعد من أبرز الرهانات الإنتاجية لقناة نسمة هذا الموسم. تراهن قناة تلفزة تي في على مسلسل درامي جديد من تأليف نوفل الورتاني وفادي عباس على أن يتولى إخراجه مخرج سينمائي مقيم في الخارج. مسلسل حرمة مسلسل درامي اجتماعي من سيناريو مهذب الرميلي وإخراج إيمان بن حسين، يتكون من 15 حلقة، لم تكشف بعد أي تفاصيل إضافية حوله. بعد التفاعل الجماهيري الكبير مع الجزء الأول يعود هذا العمل الكوميدي الشعبي بجزئه الثاني حصرياً على يوتيوب، محافظاً على روحه المرحة وأسلوبه الساخر. إلى هنا نصل لنهاية جولتنا مع أبرز مسلسلات رمضان 2026. أي مسلسل تتطلع لمشاهدته أكثر؟ شاركنا رأيك في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلك كل جديد. دمتم بخير، وإلى اللقاء في فيديو جديد.